ويلي ويلي فقيه، مالك مالك الفقيه، الفقيه مالك؟ اويلي وقيلا مات. يا قلبي كيضرب. يا الفقيه مالك؟ لا ياي ياي قلبي، يا يما قلبي. صافي الفقيه ما بقيتش باغي الزواج، غير اجا اجا رجع الفقيه رجع. صافي فقتي، ما بقيتش باغا الزواج، اجي رجع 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 رجع، ما بقيتش باغا والو، رجع رجع. حطيت التليفون ديالك، حطيت. يا اش واقع؟ اش وقع ليك؟ والو، غير كنت جالس وما عرفت حتى حسيت براسي ما قولي لي. انتيا فايت فك الزواج؟ لا. بلاتي نجيب داك الستيلو كناش. هاتي. كي دايرة؟ بخير؟ الحمد لله، انت مزيان بخير؟ اسمك الله. اكرام. اكرام ما تبقايش داخله خارجه، حيدي يدك من التليفون. يا واخ. اكرام، اكرام شحال في عمرك؟ 24. 24 عام، 24 عام. في ساكنة؟ اسبانيا. اسبانيا، شمن مدينة؟ يا بيلباو. ها؟ بيلباو. بيلباو، فين جات هذه؟ هذه قريبه لمدريد ولا لبرشلونة؟ No بعيدة من مدريد 4 السوايع. قولي لي انت فايت فيك الزواج؟ لا. عزبه؟ Oh my God. واش عزبه؟ يا تفقي انا ما بغيت. ويلي مال هذا؟ ارفقي. اسمع، انا ما بغيتش نتزوج ما حتى شي حاجة، باغا نطلع نسلم عليك ونضحك معاك شوية وننزل بحالي. انا ما باغاش نتزوج. واش بغيتي؟ ما كنقلبش على الزواج. انا احلامي ماشي هو الزواج، كنحلم بشي حاجة اخرى احسن من الزواج. سمعتيني رفقي؟ حبيبي قرب، بصي وبصي بص، تافيني تشعل اجعل هابطين على الزبور امك. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمة. اللي باغا تزوج بسم الله على بركة الله. يلا شكون اللي باغا تطلع دير النداء ديالها؟ الظريف طلع لي شي بنيه، شي بنيه باغا تزوج. يلا خويا الظريف الله يرضي عليك. حبيبي قرب، بصي وبصي الو ديري الكاميرا ديالك اختي. لبست عليك سير فقيه، طلعت نسلم عليك. انا سير فقيه. طلع خويا شي بنت باغا تزوج، طلع طلع. اللي باغا تزوج تكتب انا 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 ولا UP ولا مهتمة ولا طلعني. البنات اللي باغيين يتزوجوا هما اللي طلعوا. اطلع شي وحده اخرى تقول لي نسلم، غادي نحس ليها بلا ما. ما عندناش هنا السلامات. هنا اللي باغا تزوج تكتب. مزيان تبارك الله. نسلم. جينا من الحج، جاي من العمرة. السلام عليكم. السلام عليكم. الو. انا سير. غادي نبدا نبلوكي دابا، ما نكذبش عليكم ولكن غادي نبدا نبلوكي. نكون معكم واضح. اللي باغا تزوج تكتب لي طلعني انا ولا مهتمة. الظريف انا غنخلي لك الكره، انت طلع ليا شي انسانه باغا تزوج، انا هنا غنبقى نتسنى. انت الكره عندك دابا، دبر راسك. ها هما البنات اللي باغيين يطلعوا راه كاتبين. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا طلعني ولا مهتمة. البنيات راه كاتبين تما طلعهم. يلا بسم الله. اللي باغا تزوج تكتب انا انا ولا طلعني ولا مهتمة. يلا بسم الله. يلا سير اودي الظريف. هاتو نشوف شكون اللي باغا تطلع تزوج. ايوا اللي باغا تطلع تزوج راه غتبان، راه غتكتب. بلاتي خا ندير واحد الفيديو، بلاتي ندير واحد الفيديو الاخوان، ندير فيديو غنحطو دابا. بلاتي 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 اخويا الظريف ما طلع حتى واحد. ندير فيديو. تقادو تقادو غتبانو في ال page عندي. تقادو تقادو اتقاد صح. بلاتي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الناس اللي باغيين يتزوجوا، اللي كيقلب على شي بنيه للزواج، اللي كيقلب على شي راجل للزواج، كاين هنا في هذا ال live البنيات الزوينات والرجال الزوينين. دخلوا تزوجوا حنا في ال live. يلا طلع لي شي بنت الناس. يلا سيدي. طلع شي ظريف، اطلع اخويا شي بنت الناس تفضل. الو، السلام عليكم. الو، اجي اختي، انت تبلوكيتي وخرجتي على راسك بيديك. bloque، يلا جري لداركم. تصب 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 تصب. انت تبلوكيتي، يلا داركم. مرحبا بك، هاد ال live يطلع لك. السلام عليكم. الو، السلام عليكم. يلا ديري الكاميرا ديالك، تفضلي. طفي داكشي اللي الو. حداك. خويا. طفي داكشي اللي حداك وديري الكاميرا دغيا، سير خلاص. واخا خويا. لا، بلا ما ديري. ويني. اجي هنا، اجي اجي نقاد لك عظام، اجي. لا لا، عافاك. رينا زبور امك، bloque بسالات. نضحكوا هنايا ولا سامك؟ عليكم السلام. يلا بالي. السلام. حطي التليفون قاد، حطي التليفون قاد. السلام عليكم. عليكم السلام. اش دايرة في نيفك؟ piercing. تتي تقبه نيفك. حلال. لا، حلال حلال. كوثر بامو جديده، قولي لي سميتك. سميتي اكرام. اكرام، مرحبا بلاله اكرام، بخير؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ الحمد لله. عمتي في هذا الصيف مشيتي شوية للبحر؟ ضروري ضروري. حمرتي شويه، تبرونزيتي، خديتي شوية اللوين شوية مزيان. اش من بحر مشيتي؟ انا في l'Espagne، مشيت ديال Valence. انت في فالنسيا؟ هكا. قولي لي سميتك. اكرام. حطي التليفون، راك دوختينا، حطي التليفون. واخا واخا. اكرام، شحال في عمرك؟ 18. اكرام، 18 عام، فين ساكنة؟ انا شوية l'Espagne شوية المغرب. كيفاش شوية اسبانيا شوية المغرب؟ شوية l'Espagne شوية المغرب. فين ساكنه؟ فين مستقره؟ بيناتهم، الوسط. علاش ما كتقراي، ما كتخدمي، ما كديري والو؟ كنقرا كنقرا، يلا شديت الباك ديالي. وشنو تديري؟ كنقرا. شنو تتقراي؟ كنطلع هنايا vacances ولا كتقراي في غنمشي. المغرب؟ كنقرا في المغرب، كنت شنو كنقرا تتقراي في mission. المغرب؟ شنو تتقراي في المغرب؟ كنت كنقرا bac mission، bac français. ها؟ bac français. bac français، ايه. ودابا جيت l'Espagne باش نقرا مورا الباك. مزيان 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 مزيان. وكيتحسب الباك ديال المغرب؟ كيفاش؟ الباك ديال المغرب كيتحسب في اسبانيا؟ كديري homologation. هاكا، مزيان. وفين تزاديتي انت؟ في المغرب؟ لا، تزاديت في كندا. ويلي، speak English؟ Little bit، but في كندا اش داروا لي بطاطا. كندا français حكا. اه. Tu parles français؟ Oui, bien sûr. Couramment؟ Couramment، déjà كنت كنقرا mission. مزيان مزيان، تبارك الله عليك. انت فايت فيك الزواج؟ ويلي، عندي 18 عام، فين يفوت فيه الزواج؟ ما عمرك ما تزوجتي وعزبه؟ ضروري، ويلي راه شنو؟ تشد هما. اشنا هادي؟ سولتك، راه اسبانيا هادي. لا لا، عزبه. الحمد لله. قولي لي اش كديري في حياتك؟ بلاتي، كنقرا. كتقراي؟ شنو كتقراي؟ ساليت الباك وغنقرا ندير médecine. هاكا، واخا. كتكمي، كتشربي، كديري الشيشه، الكارو، السيربيسه؟ داكشي حرام. ما عمرك ما درتي شي حاجة؟ لا، حرام. ما عمرك زعما صاحبتك كتكاجي عاد لا، وقع حرام. عا حرام. كويس، عا شويه، عاد شوية ديال الدخان، عا بوخه؟ حرام. شويه. حرام. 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 كتصلي ولا ما كتصليش؟ ضروري، صلاة ب5 بعد مرات الفجر، والله الا داويه معاك. بعد مرة الفجر؟ على ما الفجر ما داخلش في ال5 ولا؟ لا، دا الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء، الفجر ما دخلش معاه. ياك؟ اه. مزيان، واخا. الشيحة. قولي لي هاد السيد اللي باغا تزوجي به تقريبا شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ يكون عنده ما بين 20 حتى لا لا، من 20 باقي صغير، ما بين 25 حتى ل30، 32. ما بين؟ 25 حتى ل30. بغيتي راجل ما بين 25 عام حتى 30 عام. بلاش واحد الحاجه، يكون عزب وما فيش فيه الزواج. عزب؟ اه. كيفاش عزب؟ ما يكون ما عمره ما دار شي حاجة في حياته، عزب ما عمره ما فات فيه الزواج، عزب. عزب ولا حيت عزب ماشي هو عازب. عزب، عزب ما يكونش عزب، خاصو يكون عزب عمره ما دار شي حاجة في حياته. زعما عمره ما فسد. عمره فسد. هكاك هادي ما نضمنهاش ليه. واخا هي وشنو المواصفات اللي بغيتي فيه؟ ها؟ اشنو المواصفات اللي زعما بغيتي فيه؟ اسمعني، حنا ماشي شي حاجة اللي كتباع، حنا بغينا شي واحد يكون معقول، ولد الناس، ولكن يكون عنده الفلوس، خصو يكون هو معقول. يكون عنده الفلوس وكاين يكون معقول. داكشي ديال les boîtes وداكشي ديال الدريات وانا خارج مع صاحبي وانا داكشي، ما يرضى عليك. ما ساهلاش اني في القرموصه. قولي لي اييه وشنو هما الشروط ديالك؟ ما عنديش شروط. الشروط ديالك زعما الا تزوجتي هذا الراجل واش غتبغي تخدمي ولا تجلسي في دارك تقابلي ولادك وراجلك؟ في داري نقابل ولادي، ولكن يكون عندي projet بسميتي. هذه مهمة، بلاتي نقيدوها هنا. يعني هذا من الشروط ديالك، خصو يدير لك projet. هذه فين مشات؟ فين مشات هذه؟ فين مشات؟ طلع الظريف شي بنت الناس، طلع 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 شي بنت الناس باغا تزوج، طلع طلع اخا شي بنت الناس باغا تزوج. هاد البعلوكات هاد البرهوشات هادو راه غنشد شي برهوشه غادي نقول لها زعما تتزوج فيها فصل. السلام عليكم. الو، واحد ال bloc اختي، تهلاي في راسك، سلامه، تهلاي في راسك وتهلاي في والديك، bye bye. اللي باغا تزوج تطلع مرحبا بها. اللي مشات كذب عليها الشيطان وضحك عليها راسها وقالت غنطلع نضحك ونهبط، راه غنبلوكيك. انا نقول لك والله يا امك لا بقيتي كدوري عندي هنا، انا كنقولها لك ما كنتفلاوش. اللي باغا تزوج تكتب طلعني ولا انا ولا مهتمة ولا UP. يلا بلاتي نشوف هاد السيدة هادي طلعني. لا faux compte، هذا faux compte، faux لا. يلا اللي باغا تزوج تكتب لي طلعني، تكتبها ظريف اخويا، طلع الله يرضي عليك. اللي باغا تزوج راه غتكتب، اللي باغا تزوج راه غتكتب طلعني، غنطلعوها. اللي باغا تزوج، اللي باغا تطلع دير نداء ديالها. بلاتي نشوف les commentaires، نشوفوا les commentaires شكون اللي باغا تطلع تزوج هنا. لا يا سيدي ماريا، طلع ماريا. اللي باغا تزوج تكتب انا. بسم الله على بركة الله. نشوفوا شكون اللي باغا تطلع هنايا. السلام عليكم. السلام عليكم. انت تبلوكيتي اختي، زعما دايرة فيها واعرة، انت عا بليده، كون عا كنتي ذكية مسكينه. Bye bye bloque. كون عا كنتي ذكية. انا باغا، انا باغا، انا باغا. يا مسوسات الوجه، ما عندش بوك الوجه اللي يبان. ما تطلعيش، ما تيقاش في راسك، ما تطلعيش هنا. كيطلعوا اللي تيقين في راسهم. ما تيقاش في راسك ما تجيش عندي. انا باغا، انا باغا. طلع ظريف، طلع. اللي باغا تطلع تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمة. يلا بسم الله نشوفوا les commentaires، نشوفوا هاتي نشوفوا هاد السيدة باغا تطلع. طلع اختي. سلام. تفضلي اختي، تفضلي. كي مزيان؟ اجي ناشي، اجي نوريك كي داير مزيان. اجي bloque. يلا سيري ترقدي، سيري ضربها لك بواحد البويله وسيري تنعس. يلا اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمة. اللي باغا الزواج، اللي كتقلب على شي حاجة غنقادها. لا تنشوف les commentaires شكون اللي باغا تطلع. غزلان طلعي. اللي باغا تطلع مرحبا. السلام عليكم. انا اللي كنكتب لك. لاباس عليك؟ باش 20 دقيقة نفتح الكاميرا. نجيب لك الكلاس، نجيب لك. لا ترفقي دقيقة. لا لا كنت كناش غندير. اجا ايمان bloque، اجي تاتيا bloque، اجي هنا، اجي نقادكم كاملين نتوما اللي طلعتوا. اجي تاتيا لوجين bloque، اجي غزلان تاتيا bloque، اجي تاتي هنا. صافي صافي هبطني. اري نعزب امك. اري اللي باغا تزوج ثلاثة تبلوكاو في جملة، جملة تبلوكاو. يلا العقوبة اللي جايين، العقوبة اللي جايين، اللي ما بغاش تقاد غنقادها. السلام عليكم. تفضلي الكاميرا ديالك. صيفط لي. اجي نقدك، اجي نوريك، نصيفط لك. اجي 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 اجي، نعاود زبور امك. اجي خنزه الاخرى، حماره، تفلاو هنا. الكلبة الاخرى، جي هنا كنديروا النداءات، كتفلي هنا هنا، جاي مصوره لي رجليك باش تدبري على الزلال. والله عليك الى يوم الدين. خنزه الاخرى مشروكه معتوها. اللي باغا تزوج تكتب لي انا ولا UP ولا مهتمه. بلاتي نشوف les commentaires. اللي انا نقادك، انا نقولها لك. السلام عليكم. بيلا bloque تانتي، اجي. لا، لا. تبلوكيت. الله بسلامه. ناقص واحد، ناقص مشكل. زيد، اللي باغا تطلع تزوج تكتب لي UP. اي سي الفقيس، زلقتي وطحتي عليه. حمواح حمواح حمواح. واش حتى انا نقدر ندير الدوش معاك؟ حيت كتشوفوني الفيديوهات ديال الدوش ديالك، ناري شحال زويون. واخا في الدوش كتخلي المضادر. البونبا بونبا بونبا، راك السي الفقي والطربوش الحمار بونبا. عم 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 عم. وعم عم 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 السي. بغيت غنسولك، واش تي دريه؟ لا، راني راجل، bien sûr دريه. واش تي دريه؟ واه. حلفي بالله. والله. انت ريفيه؟ واري فيا. فين كاينه؟ اش مدينه؟ ناظور. ناظور، بوتكاريس. مرحبا اخو. واخا، قولي لي، انت مزوجه؟ لا، ما مزوزاش. حق لك. وخصك تزوج غاسي الفقي، خص غتقيم غ بوحدي. حق لك يسخن لك ال chargeur. وهكاك علاش. هبطينا على الزبور امك، هبط. اللي باغا تزوج تطلع، مرحبا بها. السلام عليكم. الو، سير اختي، الله يتبعك البلاتة تيسير. طلعي اختي، طلعي حنان، طلعي. اللي باغا تزوج راه باينه، اللي باغا تزوج مرحبا بها. هذه راه طلعت قبيله. السلام عليكم. السلام عليكم. تفضلي اختي، الكاميرا ديالك. بلاتي نديرها. مسح، الله يرضي عليك، الكاميرا، مسح الكاميرا ديالك. واخ، صافي. اسمك الله؟ حنان. حنان، حطي التليفون. ها هو. حنان، شحال في عمرك؟ 37. 37، تبارك الله تبارك الله، ما شاء الله عليك. فين ساكنه؟ اسبانيا. اسبانيا، ما شاء الله. فين في اسبانيا؟ في فيتوريا، حدا بيلباو وسان سيباستيان، حدا بايون. فايته مزوجه؟ فايته مزوجة ومطلقة. مطلقه. علاش طلقتي؟ ما كتبش. لا، ماشي ما كتبش. ما تفاهمناش. لا لا، دويش، هي ما كتبش. علاش طلقتي؟ كان عزيز عليه يخرج بزاف وكنبقى انا والدراري، صافي. اويلي. والله. ما كانش كيعمر عليك؟ ما كانش كيدخل للدار. صافي، عام مزوجه بالسميه وصافي. ايه، بالسميه، ما كيدخلش للدار، كيفيق كيجي معطل، كينعس، كيفيق معطل، كينوض، كيخرج. كيجي يعطيك بظهره ويرقد. كينعس في الصالون. مزيان، تبارك الله. تتزوج وتزوج بالبنت وديها لدارك وبقى تخليها بحال هكاك. اقسم بالله لا مشينا للمغرب كنبقى انايا مع دارهم وهو كيخرج مع صحابو. ما يهضر معاك، ما يقول لك والو؟ واش طايبه الماكله؟ ها؟ واش الماكلة طايبه؟ واش الغدا طايب؟ واش الماكلة واجده؟ صافي. صافي. لا حول ولا قوة. والله. ياك ما مثقف؟ لا لا، هو هكاك. انا بالي 100% غيكون مثقف. لا، ما مثقف ما والو. هو من صغرو اللي كتقول مو وعائلته، من صغرو هو عزيز عليه الصحاب. هكاك. واخا، قولي لي، انت اش كديري في حياتك؟ انا عندي restaurant. ديالاش؟ restaurant هنايا في الماكله. اش كديري، الشاورما ولا؟ لا، كندير ال menu و la carte. اي، شنو فيه؟ الماكلة ديال هنايا، كلشي كلشي، الحوت، اللحم، بايلا كديريها؟ les hamburgers، كلشي. اه. بايلا؟ كندير البايا زوينه. حلفي بالله. والله. فين، اش مدينة انت؟ في فيتوريا. فين جات فيتوريا؟ فيتوريا جات حدا، بحال ملي كتكون غادي لفرنسا، في الحدود، قريبه للحدود ديال فرنسا، سان سيباستيان، كتمشي لبايون، من بايون كتمشي قريبه حتى لبو، قريبه لفرنسا، جات في الطريق. حدا بيلباو؟ حدا بيلباو سان سيباستيان. فيها المغاربة هذه بزاف. كاينين. قولي المغاربة ما خطوتها بلاصة. والله لا، انا كاينه عندي ال restaurant في واحد ال village ما فيهش بزاف المغاربه، لا فيه غير الصبليون. ما شاء الله. واخا انت كتكمي، كتشربي، كديري شي بليه؟ ما عندك حتى بليه؟ كتصلي ولا ما كتصليش؟ لا. لا حرام لا حلال؟ والو. مزيان. قولي لي هاد السيد كان اللي باغا تزوجي به تقدي تجيبيه من المغرب؟ لا. علاش ما بغيتيش تجيب؟ علاش ما تجيبيش؟ ما بغيتش نجيب، ما عزيزش عليا الوراق وجري ودير هادي. بغيتيه كامل واجد. بغيتو واحد. من حقك. شحال خصو يكون في عمره ما بينه وبين؟ ما اجي انت كتفرج فيا ما دايرش ليا abonner. والله تا دايراها. دايرة الزعتر اللي دايرة. ها هي والله الا دايراها. والله ما دايرها بالله. اقسم بالله تا دايراها، ما يمكنش او. نتوما كتفرجوا اللي ما دايرش ها هي. abonner يديرها. والله الا دايراها، ما يمكنش هاي. هاد الناس اللي كتفرج اللي طالع عليه ديك الزائد، راه طالع لك زائد بالاحمر، ما مركش عليها، راه هي حدا سميتي، ما اقسم مركش بالله عليها. تا كنت داير، يمكن غير والله الا كنت دايرها اقسم بالله، وانا ديما متبعاك. وها انت ديما. دابا ما طالعاش عندي دابا. اقسم بالله لا دايراها سلفقي. مورك على ديك الزائد الفوق بالاحمر. ودايره صغير بالصبليونيه صغير. ياه. والله. سبحان الله. واخا ولا قولي اصلا لي كيقول لك في التيك توك لا كنت متبعاك ما نقدرش نطلع، هادشي اللي كنعرف. واخا قولي لي هاد السيد اللي باغا تزوجي به شحال خصو يكون في عمره تقريبا ما بينه وبين؟ ما بين 35 40. قولي لي انت واش ما ياك؟ غتما صافي. تما وعندي واحد هنايا. هاكا. وفي سميتو في ما عندكش؟ لا. هاكا. قولي لي شنو المواصفات اللي بغيتي في هذا الراجل؟ يكون راجل بصح، يكون كيخدم، يفيق بكري، يكون راجل يكون كيخدم، يفيق بكري، ما يبقاش ناعس سبع. يكون راجل سبع. يفيق بكري، ينعس بكري، يخدم، يدمر. انا راه كنخدم، الناس كيخدموا 8 سوايع، انا راه كنخدم 16 ساعة في النهار. تبارك الله. وانت مرا وكتخدم تبارك الله 16 ساعة. واقسم بالله لا كنخدم 16، بعض المرات حتى 17 على حساب. ولكن انت هي ال patronne. انا ال patronne ولكن كنخدم بزاف. ايوا انت ال patronne شكون بحالك؟ علاش غادي انت ما غادي تضربي تما ما والو؟ لا والله الا كنخدم، انا اللي كنطيب، كيعجبني انا نطيب. هاكا. قلتي لي شحال خصو يكون في عمره؟ ما بين 35 و 40. ما بين 35 و 40 يكون هنا في اوروبا. ماشي في اسبانيا، لان حنا غنشوفوا هكاك. لا لا في اوروبا. وانت دابا عندك مطعم في اسبانيا كي ديري؟ وانت اللي غتبعي راجلك ماشي هو اللي غيتبعك. على حساب، الا كان مستواه اكثر مني غنتبعو، الا كان مستواه قل مني غيتبعني. هو الا كان مستواك قبل اكثر منه غيتبعك، يعني غيجلس ما يخدمش ولا غتخدمي معاك؟ لا هو يخدم. تخدمي معاك ولا كان راجل غيخدم معايا، الا كان راجل يخدم غيخدم. ياك؟ ايوا راه في الواقع راه نخدم معاك مزيانه. زعما ولا كان الراجل يخدم بصح بغى يخدم راه يعاونك. السلام عليكم السلقي. ايوا صافي كملات. مالك السلقي علاش كملات؟ تا مسح الكاميرا جاتني ما مسحهاش مزيان. الفقيه. انت بغيتيها؟ وهي الفقيه انا مهتم. شحال في عمرك؟ عمري 40 سنة. هضر معاه تفضل. ديفا لاباس عليك؟ الحمد لله. في عمرك 40 عام؟ oui. من عام خالق؟ زايد في 84. لا ما بغيتش الفقيه، الفقيه، الفقيه اللي بغيت انا، فهمتي؟ الله يعطيه لاله النساء، الله يسهل عليه والله يرزقه من حيث لا يحتسب. ماشي اشنو ما عجبتكش؟ ماشي المواصفات اللي بغيت انا، كل واحد عنده الذوق في المواصفات اللي بغا. والحمد لله برزقي عندي الفلوس. الله يزيدك من عنده يا ربي ويكمل عليك ويزيدك نعم على نعم. هبط اختي، ما عنديش مع الانسان، ما عنديش مع العيالات اللي كيطيحوا من الرجال. الراجل كيف ما كان نوعه كيبقى راجل، الراجل كيبقى راجل. انا ما نبغيش المرأة طيح من الراجل. تبقاي تشوفي ديك الشوفات مالو، راه الحمد لله بخير وعلى خير، راه فران وقاد بحومه، راه راجل ونص. الله ينورك السلفقه. حشومه تبارك الله. السيد طلع باغي يتزوج باغي المعقول، وانت يا تبارك الله كبيرة في السن ما شاء الله عليك، ما يبقاش يساعد عاد غيتشرط هذا عند هذا. تيقول لك الفقيه اللي تشرط يمشي يكرر. ها؟ تيقول لك اللي تشرط خاصو يمشي يكرر. هادشي اللي كاين. قول لي انت باغي تتزوج؟ نعم السلفقه. oui. اسميتك؟ سميتني روبال. روبال. شحال في عمرك؟ في عمري 40 سنة. روبال 40 سنة، فين ساكنة روبال؟ قنيطره فقيه. قنيطره، قنيطره، ما شاء الله عليك. قول لي انت فايت فيك زواجو؟ مزوج ومطلق الفقيه. مجوج ومطلق، مزيان. و نتايا عندك الوليدات؟ لا، ما عنديش الفقيه. وعلاش طلقتي؟ والمشاكل الفقيه. مشاكل ديالاش؟ مشاكل ديال الوالدين والعائله، انت عارف، وهي شوية صعيبه. واخا، قول لي انت اش كدير في حياتك؟ كيفاش الفقيه؟ اش كدير في حياتك؟ خدام؟ خدام الفقيه، oui. فاش؟ كنخدم في، عندي واحد ال ferme كنخدم فيها، تنبقش فيها. ياك تبقى. عندي واحد 4 الكتارات فيهم الغرس ديال الليمون، كنبيعو شوية بحال هكا بلا يدخل شي واحد الشاري، كنترزق الله من العام للعام تقريبا، من الغلة للغله. قول لي، كتكمي الشقوفه؟ نعم الفقيه. كتكمي الشقوفه؟ نعم. هما اللي قرعوا لك الراس؟ الفقيه، هادشي هذا هو راه اش قال واحد، مشى مع كثرة الحسابات.